ملي أنا صغيرة وأنا عندي حب للكوجينة. نهارت اللي تخرج أمي من الدار أنا نمشي نفركس لها اش عندها واش ما عندهاش، تلقاني مبلبز برشا حوايج، والحاجة اللي السمحة يراوها، الحاجة اللي ما تنجحش نغمها وننظف الدنيا، ولا أرى لا أسمع لا أتكلم. بديت بشوية بشوية كل مرة نتطور حتى عملت ال spécialité نتاعي غير البحر. ومن بعديك comme انا في قرقنة لقيت برشا ناس تحب على القرنيط، يا اخي انا عاودت عملت الكسكسي وقعدت نزيد ونقص نقيم هذه ونحط هذه حتى لين وصلت نحيت منه les épices، معناتها الفاح نتاع القرنيط هو اللي يطغى على كل شيء، وهذه نقى برشا ناس حبوها وعجبتهم. اللي يحب الحر نعمل له، واللي ما يحبش الحر نعمل له، واللي يحب المسوس نطيب له، واللي يحب كيما الخياطة كل واحد تعطيه لبسته يحس بروحه كاينه في دار. انا ما نقولش في restaurant، اللي جا وذاق مرة يحصل لازم يحب يرجع. والحمد لله من عام 90 لتوا نقول يا ربي ورضاك، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. كيف نطيب انا نطيب برشا حب، وقت اللي يبدا ما عينيش في التطيب راني ما نطيبش، وقت اللي يبدا عيني نعملها بكل حب بكل اريحية وبكل غرام. سبحان الله هذا كيف من عند ربي. توانسة صافي.